السلام عليكم من جديد متتبعي قناتي الشيف ابراهيم باتيسري دو غيف. مرحبا بكم من جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير دائما تحت هذه الظروف اللي تنعيشوها جميعا. نتمنى من الله سبحانه وتعالى اللطف والعفو. بالنسبه اليوم كيف ما وعدتكم دائما وتحت الطلب ديال مجموعه ديال المتابعين اللي كنشكرهم من هذا المنبر، الف شكر على الدعم ديالهم ولي كومونتير والتعليقات وكل شيء. دونك على حسب الطلبات ديالهم كيف ما قلت لكم اليوم غادي نصوبوا واحد الوصفه اولا واحد لونطخوني غلاسي، دونك غاتو غلاسي نقدروا نستعملوه في رمضان، علاش لا. هذا الكاطو غلاسي سهل، المكونات ديالو خفيفه، يعني ما فيهاش بزاف ديال المكونات. نقدروا نستعملوه في اي وقيته، الابواب ديال الصيف، رمضان. هذا الكاطو كيتكون من جوج ديال لي زاباري ساهلين. لاباري الاولى هي لا كريم فريش قشطه طريه كنمونطيوها عادي، ولاباري المهمه هي واحد لا كريم سميتها كريم انجليز. دونك هاد لا كريم انجليز هي الاولى اللي غادي نبداو بها دابا ان شاء الله، لان خصنا نطيبوها ونخليوها تستراح واحد شويه، عاد كندوزو للمونتاج ديال الكاطو. بالنسبه للمول اولا القالب اللي غادي نحتاجو لهاد الوصفه هادي، انا اختاريت هذا. دونك مول سيليكون 3 دي موجودين في السوق، دونك تقدروا تستعملوا اي نوع من انواع ديال السيليكون. هادو الاثمنه ديالهم ما غاليينش بزاف، هذا داير تقريبا 120 درهم. بالنسبه للمحل اللي كنتقدم عنده كيف ما قلت لكم عند ايوب وجواد، دونك الخوت اللي كاينين في الزئه 5. السلعه موجوده والماتريال تا هو موجود، حتى ما كانت شي حاجه. دونك السيد العمر الدار تيتصرف وتيجيب داكشي اللي خاصنا. دونك هذا كنت كومونديتو عنده وعاد جابوا لي اليوم. بالنسبه للمقادير ديال الوصفه ديالنا اللي قلنا كريم انجليز، كنحتاجوا ايطرو ديال الحليب، 8 ديال الصفر ديال البيض، 200 غرام ديال السكر سمول سنيده، جوج ديال فاني، سوا سكر فاني سوا فاني اون بودر غبره، سوا فاني ليكيد، سوا لي غوس دو فاني يعني النبته الاصليه، شويه ديال القهوه، دونك قهوه غبره اي نوع كيف ما بغى يكون النوع ديالو، وشويه ديال الشوكولا غيش اولا الكاناش. انا غادي نخدم بالكاناش، ممكن نعوضوه بشوكولا غيش اللي خدمته في الفيديو اللي قبل، راه حطيت الوصفه ديالو بالطريقه بكلشي بيان سور، ولو فوي دو جيلاتين. بالنسبه للطريقه ديال التحضير، اول حاجه تنديروها كنديروا الحليب فوق البوطه، مع جوج ساشيات ديال الفاني، نحركو هادو ندوزو فاني. دونك باش ما نضيعوش الوقت، الحليب كنخليوه يطيب، كنخلطو الصفر ديال البيض مع السكر سمول. لو تيرم بلونشير سافو دير كنخدم مزيان السكر مع سنيده، السكر باردون مع الصفر ديال البيض حتى يولي لا كولور ديالها بيضاء. بالنسبه لي جوندور ديالنا باش نكملوهم بهاد الطريقه هادي،
بالنسبه للناس اللي عندهم الباتور ديال الضو يعني ديال اليد اولا كبير كيف ما كان يقدروا يخدموا في هذه العمليه هذه. تنكملوا البلونشيسمون ديالنا مزيان. انا فضلت الخدمه بيدي باش نوريكم الطريقه الصحيحه وباش تعرفوا كيفاش تحكموا في لا كونسيستونس ديال لاباري. وكذلك باش الناس اللي ما عندهمش الامكانيات ولا ما عندهمش الباتور دونك يعرفوا كيفاش يخدموها بيديهم. دونك كيفاش تشوف معايا اللون تبدل ما بقالناش صفر دونك ولا كيميل البيوديه. دابا كنتظروا الحليب ديالنا يكمل الغليان ديالو وغادي نضيفوا الحليب شويه بشويه على لاباراي وكنحركوا في نفس الوقت باش ما يخليوش البيض يطيب لينا، لان لا طاب البيض غادي يطيحوا في ما يسمى بلا كواغيلاسيون دي زو. ساو دير البيض بدا كيطيب لان درجه الحراره اللي كيطيب فيها البيض البلون دوف كيف ما كتعرفوا البيضه كتكون من الصفر ديال البيض والبيض ديال البيض. دونك البيض ديال البيض بيان سور كيطيب لينا هو الاول دونك كيطيب على درجه الحراره 63 والصفر ديال البيض كيبدا الطياب ديالو بدرجه الحراره 65. بيان سور درجه الحراره ديال الحليب كتكون 100 درجه الحراره تكيفي الا ما حركناش يقدر البيض يطيب لينا ولا باري غادي تخسر. دونك الحليب ديالنا واجد نحاول ما امكن نكب بشويه بشويه سيرتو الا ما كانش معايا العوين دونك خصني نحاول نكب غير بشويه بشويه باش ما تخسرليش لاباري. دونك الدور ديال هذا الشويه الاول اللي تنكبو على صفر البيض اولا بوغ ايطوندر لاباري كيف ما تنقولوا باش يطلقنا لاباري كنتعرف واحد شويه. ثاني حاجه باش كنخلي داك الصفر د البيض يتادابط ليا مع لا طومبيراتور ديال الحليب دونك يتاقلم مع درجه حراره الحليب باش ما يطيبليناش. دونك ملي تنخلط انا مزيان النصيحه فاش كون كنخلط الصفر د البيض ديالي نحاول ما نخلطش بالزربه بهذه الطريقه هذه باش ما يديرلياش الكشكوشه. دونك هاد لي زيكوم هادي ما تيخليوناش نتحكموا في الطهي ديال لا كريم ديالنا. دونك ملي تنخلطنا كنرجع كلشي لا كاسرول ديالي بيان سور وتنحرك فوالا. في هذه المرحله هذه عندي جوج ديال الحلول، اما تنطيبها بالفوي كنتحكم الطياب ديالها اما كنستعمل سباتول. بيان سور خصني نرجع فوق درجه الحراره مهيله بزاف. الا كنت غادي نستعمل الفوي خاص يكون عندي واحد الترمومتر يعني ميزان ديال درجه الحراره وكنكونترول لا كويسون كنتسنى لا كريم حتى كتوصل لدرجه الحراره 85. سينو كنستغنى على الفوي ديالي وكنخدم السباتول. دونك سباتول وتنطيبها سو فورم دو لا 8 بحال كنكتب رقم 8 في القاع ديال لا كاسرول وكنحاول ما امكن نقيس الجوانب كلها ديال يعني الكاسرول او الاناء اللي تنطيب فيه. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش يعني تيرمومتر واحد الماتريال اللي هو بروفيسيونيل يكفي انهم يستعملوا بهذه الطريقه هذه مغرفه ديال الخشب عاديه اولا سباتول بحال هذه ديال البلاستيك كاينين موجودين في السوق الخاص اولا ديال الخشب احسن تكون اون بوا. ومن بعد غادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي نكونتروليو لا كويسون ديال لا كريم اونغليز. دونك لا كريم اونغليز كنطيبوها واحد الطياب قلنا اما 85 درجه الحراره الى عندي تيرمومتر اما كنحركها بالسباتول جوسكا لا ناب وهو ملي كندير الصبعي بحال هكا خاص الصبع ديالي يبقى مطراسي ما تهبط ليا حتى شي دمعه. دونك هنا كيف ما كتشوفوا مازال الدموع تيهبط. هاد لا كريم هادي هي كريم سونسيبل بزاف يعني الا فتاني هاد الطياب ديالها شويه تقدر تخسر انها تحبب. في حاله الا تحبات نبغي نعطيكم نصيحه ثانيه ما تلوحوهاش لا كريم ما خسراتش
من بعد وغادي نقول لكم كيفاش غادي نديروا لها نكملوا الطهي ديالنا ونقول لكم كيفاش ممكن نعالجوها. دونك ديما تنحركوا سو فورم دو لا 8 ساوديها بحال كنكتب 8 مره تنكونطرولي لا كويسون ديالها. دونك تندير 700 زر. بالنسبه للطريقه باش كنحصلوا على الصفر ديال البيض بيان سور كنعزلوا الصفر ديال البيض على الابيض ديال البيض اللي تنسميوها بواحد التيرم بروفيسيونيل كلاريفيي لي زو، هي سيباري لي بلون على لي جون دوف. بالنسبه لهاد الوصفه هادي بيان سور كيف ما كتشوفوا خدمنا غير بالصفر ديال البيض. البيض البيض ما نقدروا ما نلوحوش حتى الله ما يدار به، نقدروا نستعملوه في لي مورينغ. بالنسبه لي مورينغ كيف ما كتعرفوا كاين 3 ديال الانواع، كاين لا مورينغ فرونسيز، لا مورينغ سويس اي لا مورينغ ايطاليان. واللي معروف يعني كيتكونسومو بزاف هو لا مورينغ ايطاليان. الطريقه ديالو سهله، كنشدو الوزن الصافي ديال البيض البيض، يعني كنشد البيض ديالي كنعبرو شحال فيه من غرام، داكشي اللي حصلت عليه كنضربو في جوج باش كنحصل على الوزن ديال السكر، والوزن السكر كنقسمو على 3 باش كنحصل على الوزن ديال الماء، لان المورينغ ايطاليان كنطيب واحد السيرو هو الاول، عاد كنزيدو على الابيض البيض ونمونطيو. نقدروا نصاوبو هذوك لي مورينغ اللي كيتباعو في لي باتيسري دونك في المدينه. اما بالنسبه لاكريم انغليز ديالنا يعني فاش غادي توجد لينا كيف ما قلنا قبيله غادي نزيدو عليها الجيلاتين، غادي تبرد وغادي نقسموها على 3 لان هاد الوصفه ديال اليوم كيف ما قلت لكم اونترومي كلاصي رائع فيه 3 ديال لي زاروم، يعني 3 ديال الاذواق. كيتسمى لنا اون كريم بافارواز اولا بافاروا روفاني. روفاني سافو دير جايه من لو ريبون باندا. هنا غنديرو حنا 3 ديال الباندات. الباندا الاولى غادي تكون شكلاط، الثانيه غتكون فاني، والثالثه غادي تكون كافي. ماشي بالضبط نخدموها في لي مول السيليكون، نقدروا نخدموها في كيسان نخرجوهم بحال لي فيغين اولا في اونطرومي افيك ان بيسكوي كنصاوبو شي بيسكوي، اولا في مول 3 دي بحال هكا. دونك كاين بزاف ديال الطرق، اولا في لي مول ديال الكيك ديال الزاج ترونسبارون حتى هما كيجيو رائعين في التقديم ديالهم، اولا في لي بول مثلا اللي عنده غير زلايف اولا اللي راه مكان صغار اولا. دونك تقدروا تستعينوا باي حاجه لان لاباري فيها الجيلاتين، دونك ما نخافوش عليها ما غاديش تيكونجلا. بالنسبه لي فويت الجيلاتين الناس اللي تيكونسومو الجيلاتين قليل يقدروا بلاصه 8 الورقات يقدروا يديروا 6، يقدروا يديروا 4 يعني كحد ادنى، ولكن بشرط يعني منين نجبد يعني الحلوه ديالي من الكونجيلاتور ونديمو ليها خاصها ما تبقاليش بزاف على برا باش ما تيكونجلاش وتخسر، يعني حتى الفينيسيون ديالها ما تبقاش شاده مزيان. وكيف ما كتشوفوا لا كريم انغليز كتاخد شويه الوقت لان كيف ما قلت لكم يستحسن انها طيب على واحد العافيه اللي مهيله بزاف ويكون عندنا واحد شويه ديال الصبر، ما بغيناش نزربوا عليها. دونك باش الاستفاده تكون عامه الناس لي بروفيسيونيل الناس المبتدئين. دونك كتاخد لينا واحد شويه الوقت والتغيير راه تيبان لكم. دونك لا كريم ما بقات ليناش خفيفه، دونك تقالت كيف ما كتشوفوا. دونك قريبه واحد شويه مبقالهاش بزاف. بالمناسبه شكر خاص لقناه خيال سلوى على الدعم ديالها والتشجيعات والتعليقات ديالها. حتى نتوما متتبعين المشاهدين الكرام اي حاجه راه الاشاره ديالكم، يعني اي حاجه خصاتكم شي وصفه ما بيناش شي حاجه ما مفهوماش شي طريقه ما يعني ما واضحاش عندكم، يكفي انكم تخليو التعليقات ديالكم بطبيعه الحال غادي نجاوبكم في اقرب وقت ان شاء الله. للذكر فقط ان جميع الوصفات اللي غادي تشوفوها ان شاء الله على القناه ديالي انها وصفات اصليه كيف ما تنقولوا دي غوسيت دو باز، يعني كيبقى واحد شويه ديال الاجتهاد من عندكم، ماشي بالضبط تحترموا يعني بحال مثلا لي بارفان هذا، ولكن يكفي انكم تحترموا الطريقه وتتبعوها ايطاب باغ ايطاب يعني دقه دقه باش تحصلوا على واحد النتيجه اللي هي مزيانه بيان سور. اما بالنسبه لهاد الوصفه ديال اليوم انا غادي نستعمل 3 ديال لي زاروم كيف ما قلت لكم شوكولا وكافي فاني. نتوما تقدروا تستعملوا يعني حاجه وحده جوج الحوايج كيف ما حبيتوا،
تشكلوها. دونك كيف ما شفتوا معايا هنا لا كريم ديالنا هي واجده. دونك يكفي تندوز الصبع ديالي وتتبقى ليا مطراسيه. دونك غادي نعاودو باش نتاكدوا منها. دونك الصبع ديالي بقى ليا مطراسي كيف ما شفتوا. هاد الدميعات هادو ها هما ما هبطوش بقاو بلاصتهم. هنا كنعرف لا كريم راه كريم انغليز ديالي واجده. دونك خصني نحيدها بالزربه من فوق العافيه باش درجه الحراره ديالها ما تطوش. سيرتو حتى الماتريال في هاد الحاله هادي كيلعب واحد الدور، لان كيف ما كتعرفوا لينوكس كيشد التيار كيبقى شاد درجه الحراره. دونك خصني نحيدها من فوق العافيه وتنحاول نديباراسيها بالزربه في شي باسينه. في حاله الى خوينا الكاسرونه ديالنا وبقى لينا واحد شويه ديال يعني حبوب هنايا، نقدروا كنقولوا بان لاباراي تورني يعني فات واحد شويه الطياب. في هذه الحاله هذه يكفي انكم تكبوها في واحد الاناء بحال هكا، واحد الباسينه بحال هكا، كنخليوها تبرد واحد شويه وكنشد الفوي اولا الخلاط يعني الكهربائي ديالي وكنحاول نضربها مزيان به. سينو الا ما عنديش نقدر نجيب قرعه عاديه ديال الماء خاويه نقيه كنكبها فيها وكنسدها مزيان وكندخلها للثلاجه كنخليوها تستراح واحد نص ساعه حتى 45 دقيقه وتنخدوها مزيان بيدينا وتنصفيوها. حنايا غادي ندوزو دابا المرحله المهمه. دونك عندنا لا كريم ديالنا هنايا عندنا لي فوي د الجيلاتين. دونك الجيلاتين هو هذا جيلاتين دايره الورقه درهم ونص. ايطرو في غالب الاحيان كنديرو فيه 8 الورقات. الا كانت لاباري غادي ندريسيوها مثلا في كيسان نقدر نقلل من لي فوي د الجيلاتين. كان الكاطو غادي نديمو ليه دونك باش يبانو هذوك الطبقات. خاصني ضروري لي فوي د الجيلاتين نحترمهم. انا درتهم هنا ديجا في الماء. دونك كنديروها بهذه الطريقه هذه كنقسموها على جوج وتنغطسوها في الماء بارد باش يطلقوا مزيان. ملي كيطلقوا عاد وكنعصروهم عاد كنلوحهم في لا كريم انغليز ديالنا. دونك فوالا الجيلاتين ديالنا ها هو وجد. دونك تنحاول نعصرو مزيان. دونك كيف ما شفتوا تطلق تنلوحو ديريكتومون في لا كريم ديالي وتنحرك بواحد الفوي. دونك للذكر ان الجيلاتين كنديروهم في الماء بارد. الا درناهم في الماء سخون صافي مشاو. دونك تنديرو في الماء بارد وكيتفاعلوا مع شي اباري سخونه كيف ما شفتوا هنايا راه مازال يعني لا فابور البخار كيطلع. بالنسبه لهاد العمليه هادي اللي تنديرو دابا دونك الجيلاتين زدنا على لا كريم انغليز يعني من بعد غادي تولي لنا اون كريم انغليز كولي. يعني كريم انغليز زدنا ليها الجيلاتين كتسمى كريم انغليز كولي. كولي صافي كتلصق لينا الجيلاتين. الدور ديالو هو كيلصق لينا جوج ديال الحوايج، جوج ديال لي زاباراي اولا 3 ديال لي زاباراي. هاد العمليه هادي اللي تنبردو بها اولا تنخلط بها بحال هكا باش نبرد واحد لا كريم اللي هي سخونه كنسميوها فاني اون كريم. فاني كتكتب بجوج ديال 2 ان دونك في ا 2 ان ار. دونك تنحاول نخلط وميم طون كنبرد لا كريم ديالي باش كنتاكد ان الجيلاتين صافي داب. دونك تنخليها دو كوتي تبرد ليا ومن بعد ندوزو ليطاب الثانيه وهي خصنا نمونطيو لا كريم فويتي ديالنا. دونك ندوزو نقسمو لاباري ديالنا. ملي كتوجدنا لاباري بيان سور كنصفيوها تنقسموها على 3. ملي تنصفيها ديال خصني ضروري نعبرها ونقسم داك الكميه اللي لقيت على 3. دونك تقريبا 410. فوالا ملي تنحصلو على 3 ديال لي زاباراي كيف ما كتشوفوا الاولانيه تنخليوها بلا غوم دو فاني حيت في الاول درنا الحليب مع فاني. بالنسبه للثانيه كنكب فيها القهوه كلها ديالي.
الثالثه نقدروا نديروا فيها الشكلاط 100 غرام شوكولا غيش، نقدروا نديروا فيها الكاناش 150 غرام ديال الكاناش. كيف ما قلت لكم سابقا في الاول ديال الفيديو، كريم كاناش كاينه في الوصفه ديال النوغا، دونك الطريقه سهله ويستحسن الكافي والكاناش نديروهم في محد لاباري مازال سخونه. من بعد غادي ندوزو للعمليه ديال التحراك. دونك تنحرك الشكلاط ولا الكاناش ديالي مزيان وسط هاد لاكريم دونك باش يذوب. بالنسبه للشكلاط ماشي بالضبط نحترموا المقادير ديال 100 غرام اولا 150 غرام ديال الكاناش على حسب الذوق، وكاين اللي كيبغي ياكل شوكولا نوار يعني يكون فونسي تكون كتيبها. انا عطيتكم واحد لاطوز ديال نورمال فوالا كيف ما شفتوا معايا اللي كيذوب لنا الكاناش كنغسلو هذا الخليط. دونك تنساليو الشوكولا، نخدمو الكافي ديالنا. كيف ما كتشوفوا واش كنحصلوا على واحد 3 ديال لي كولور ديفيرون. دونك حتى في الطريقه ديال المونتاج كنمشيو بهذا الشكل هذا، اما كنديروا كافي فاني شوكولا اولا كنديروا شوكولا فاني عاد كافي. ليسونسيال باش ما تلفوش فاني ديما خصها تكون وسط. دونك نخليو لاباري تبرد لنا شويه ونرجعوا نكملوا الطريقه ديال المونتاج. ندوزو باش نعطيو لا كريم فريجينال للذكر. الكميه ديال القيش ديال الطريه هي اطرو، دونك اطرو ديال لا كريم اونغليز مع اطرو ديال لا كريم فويتي. دونك كل يوم كنخليوها توري بشويه وماشي كنطلعو الفوليوم غير باش لا كريم ما تخرجلناش من لاباسين في حالات الا ما عندناش الكاش ولا هذا. دونك انا كنوريكم الطريقه ايطاب باغ ايطاب بلا ما ندير الكاش. دونك كيف ما كتشوفوا لا كريم ديالنا تقريبا واجده. لو بيك ها هو كاين منقاد، كنشوفوا لا كريم واش كتجليسي ولا لا. دونك كيف ما كتشوفوا ما كتجليسيش، دونك لا كريم راها واجده. باش نعرفوها راه توقف للذكر ان لا كريم يستحسن ان نستعملوها ما تكونش حلوه. ديجا عندنا الشكلاط حلو، عندنا لا كريم فيها السكر. دونك غادي ندوزو الطريقه ديال المونتاج اولا باش نخلطوا لاباراي لي دو زاباراي اللي عندنا. كيف ما شفتوا في الاول ديال الفيديو انا لا كريم اونغليز قسمنا على 3، وحده درناها شوكولا وحده فاني وحده كافي. دونك انا كنفضل انني هاد الرخامه هادي ولا هاد الزواقه هادي اللي كاينه لداخل غادي نضربها بالكحل بوحدها، عاد غادي ندير فوق منها الكافي باش يعطيني بحال واحد لاغيير بلون في الديم ولا جاله. نحصل على هاد الشكل هذا نيت، هاد الزواقه اللي عندي هنايا سي بون. دونك لا كريم فويتي ديالي كنحاول نقسمها على 3. الا عندي لي باسين بيان سور كنعبر، ما عنديش لي باسين دونك نقدروا نديروا بهذه الطريقه هذه. ويستحسن نخدموا هكا باش نتحكموا في لاباري ديالنا. دونك تقريبا كنهزو الثلث. دونك هنايا كنحاول ما امكن نخلط غير بشويه باش لا كريم فويتي ديالي ما طيحش. والنصيحه اننا ما نزيدوش لا كريم فويتي حتى تبرد لينا لا كريم ديالنا.
كريم اونغليزي صابناها درنا فيها الشكلاط، خصها تكون بارده عاد نزيدو ليها لا كريم فويتي. نقدروا ايضا نستعملوا هاد لاباري هادي نديروها في دي بواط نلوحوها في الكونجيلاتور ديالنا. وقت ما بغينا ناخدو كلاص كنهزو بلا كويير كلاص وكندريسيو الافراد العائله في لي بول ولا في الكيسان. دونك منين تنوصلوا لهاد المرحله هادي كنشدو البوش دونك الجيب الحلواني كيف ما كتشوفوا. دونك هو هذا شوفوا دونك تنشدو البوش ديالنا الجيب الحلواني. كتشوفوا البوش ديالنا وجدناه. كناخدو مقص دونك تنقطع غير الراس تقريبا. دونك كنتيستيه وابخي غادي نتبعو هاد الرشمه هادي. بسم الله. دونك فاش كنساليو كنحاولوا نضربوا الماء ديال هاد العمليه دي كتسمى طامبوني. فوالا دونك غادي نديروه في الكونجيلاتور يبرد لنا مزيان ونرجعوا نديروا الطبقه الاولى ديالنا. دونك من بعد ما تكون جانا الطبقه الاولى كيف ما شفتوا ديال الكافي غادي ندوزو نوجدو الطبقه ديال الفاني. دونك شفتوا المعرق قداش هما دونك عامرين كيف ما قلنا 5 ديال المعرق. كاين جوج ديال الطرق، اما تنلوحو 5 ديال المعرق في دقه واحده وتنخلطو، اما غادي نمشيو معاها بوحده بوحده ومن فوق كتحكموا من فوق كتغبر المعلقه الاولى عاد كنزيدو المعلقه الثانيه وهي ماشيه، ولا نقدروا نخدموهم كلهم في دقه واحده. بيان سور لي زاباري ديالنا باش نقسموهم تنديروا لهم الطرفان اللي بغينا، يعني النسمه اللي بغينا تندوقوهم. بالنسبه للفاني الا شفنا لاغون ديال الفاني ما عطيش نقدروا نزيدوا واحد شويه ديال الفاني على حسب الذوق ديالنا ولا على حسب الطلب ديال الزبون. بالنسبه للبافاروا نفس المقادير ونفس الطريقه، بلاص ما نديرو مثلا كافي وفاني وشوكولا نقدروا نلعبوا باي بارفان كيف ما بغينا. نقدروا نصوبوها بطريقه واحده اخرى اباز ديال السيرو دو سكر، يعني ان سيرو كنصوب واحد السيرو ديال السكر الماء والسكر وكنزيدوا عليه البيوري ديال اي فاكهه بغينا. ملي كنقول بيوري ساوي بحال الكونفيتور ديال الفاكهه اللي بغينا، مثلا بغينا نصوبوها بالفريز نقدروا ان شاء الله نقترحوها ونخدموها ان شاء الله ونلوحها في الفيديو ان شاء الله.
دونك الطريقه كيف ما قلت لكم ممكن ديروا الفرويد ديروا اي حاجه بعد ما كنساليو دونك الطبقه ديال الفاني ديالنا. دونك كنكبوها بنفس الطريقه. دونك تنحاول نطامبونيها واحد شويه باش كنحاول نخرج فقاعات ديال الهواء كتجيني فينيسيون مزيانه ومقاده. دونك نفس العمليه غادي نعاودو، غادي نخليوها في الكونجيلاتور ديالنا تشد راسها واحد شويه ومن بعد نرجعو نديرو الطبقه الاخيره ديال الشوكولا. دونك من بعد ما جمدات لنا الطبقه الثانيه ديال الفاني غادي ندوزو نزيدو الطبقه الثالثه شوكولا وهي الطبقه الاخيره. دونك بنفس الطريقه غادي نكملو كيف ما درنا الطبقه الاولى والثانيه. دونك غادي نديرو حتى الطبقه الثالثه ديالنا كنحاولوا نضربوها واحد شويه كيف ما قلنا لو تيرم طامبوني. دونك طابوتي سافو دير كنضرب لاباط كنضرب باردون لا كريم ديالي باش كنخرج هاد الفقاعات وكنحصل لواحد الطبقه اللي هي متوازيه. دونك كنخليوها نرجعوها للكونجيلاتور حتى كتجمد كنديموليوها وندوزو للتزيين ديالها ان شاء الله. كما كتشوفوا الشكل النهائي ديال الكاطو ديالنا هو هذا. كنحاولنا نبتناه بالعفاف من الجناب ونبتناه من الفوق وحاولنا نحافظوا على يعني الزخرفه اللي كاينه في المول. دونك الكاطو نذكر بالاسم ديالو بافاروا فيباني. فيباني حسابات 3 ديال الباندات اللي عندنا هنايا. دونك كيفما كتشوفوا شوكولا فاني كافي. نتمنى يكون نال اعجابكم. ننتظر دائما التعليقات ديالكم للتوضيح اكثر. شكرا للمتابعه.